والله ما عندي، والله ما عندي. صور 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 العزال. والله لا. السلام عليكم، ديما معكم الجوكر البريكي ضد التفاهة وقلة الادب. شفتوا الفيديو؟ كاينين واحد ال qualité تاع les jeunes، قال لك سوء التغذية وسوء التربيه. من الاخر، هذا راكم تشوفوا فيه يجريسي في راجل قد باباه، محشم، وفي النهار محشم، ما قال عيب عليا ما والو. وما تقولوليش راني خابط ولا راني مهلوسات درت لك. ما كانش من هذه الحكاية دي تاع راني مبزق وما على باليش، parce que ال qualité كي من هذو راني نعرفهم، عاشرتهم ونعرفهم مليح مليح. سما انت كون جا بوياك دير له، كون جا واحد اخر يدير لبويا كيما راك دير انت لهذا السيد، سما تشتيش تولي رومبو وتدافع على بويك. سما بيان الناس normal عادي يا اخي، مارد عليهم، تقريسيهم عادي، تضربهم عادي، وكي تلحق في بويك انت تولي عمر بن الخطاب كيما هاك. وهذه ال qualité هذه اقسم لكم بالله العلي العظيم، قال الكف الكف الكف، والله ما يرجعها الروح. mais يكون جاي قال عندك à taille تاع واحد، قال كبير الجثة ويقريسي ويحقر، نقول خرجت عليه. راك مغرف دم ابن عمي، مغرف دم، مغرف دم. لا تربيه لا اخلاق، الكفرانيات على ربي. يبيعوا في المهلوسات، في الشراب، الزطله، لا حشمه لا حياة قدام ربي وعباده. كيما هذه دروك راهو يجلس قدام ربي، وانتم الشعب تاني انتم السباب، تقعدوا قاعد تشوفوا خاطيني خاطيني. هذه سبة تاع خاطيني هذه على بها تغاو هذو العباد اللي كيما هاك. سمعتوا؟ واللي ما عجبتوش هضرتي يجي يقابلني، parce que راني capable وعلى بالي واش راني نحضر. كنت جيت خايف راني درت ماسك وراني نحضر، الخوف من ربي. واللي عجبته هضرتي عجبته، واللي ما عجبتوش ويخبط راسو على حيط. والناس اللي راهي طيح في commentaire، انتم ما تعرفونيش مليح، سمعتوا؟ ما تعرفونيش مليح. مالا اللي قاد على شقاه يجي عند جدي انا. l'essentiel كي تشوفوا عباد كيما هذم دموا فيهم، دموا فيهم، ولا عيطوا la police. خي كانت الدولة، عيطوا la police، voilà، عطيو له الفيديو، قالها فلانه وكريسه واحد. حنا رانا ننهيو على المنكر، ماناش جايين نسبوا في الناس. احشموا ترباو، راكم كثرتوا على ما وصاوكم. والسلام عليكم ورحمة الله، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو وما تنسوناش الاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا.